صباح النور البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ المهم رجعت النظام ديالي حيت خسرت الريجيم ديالي. دابا رجعت القهوة ديالي الصباحيه. المهم ما عليناش، كي صبحتوا؟ مزيان؟ وليداتكم كلشي بخير؟ اموركم مزيان؟ بحكم بغيت نشارك معكم هاد سيسترال. هادي راه صراحة مضادة الحكة والحساسيه، ويستعملوا لعلاج الحروق، مثلا مثل حروق الشمس، مثلا بحال البحر وداك الشيء، ولا ضغط الحشرات. هاد سيسترال ما خصهاش تخطاكم نهائيا، تبقى عندكم ديما. بالنسبة لي دابا انايا وجهي ماشي مشوط صراحه، ولكن اللوين زوين. هذه كنديرها دابا بحال اللي كتبرد لك هذاك الحروق ديال الشمس وهذاك الشيء، زوينه. صافي، كديروها بحال هكايا. انا بالنسبة لوجهي راه عرفتي شنو نقول لك، راه طايب بحكم البارح كنا في la piscine. هي دغيا دغيا سلسه، دغيا كدوب بحال هكا وزوينه. الحشرات، اي حاجه، الصراحة انا زوينه، خصوصا ولادي مثلا بحال فاش كنا، عرفتي، الناموس كثير وهذاك الشيء، زوينة زوينه. وخصوصا اصلا بالنسبة للشمس وهذاك الشيء راه واعرة هاد سيسترال هادي، راه زوينه. انا نقلب الكاميرا، سكانيوها وسميتو وخذوها، هذه ديما تكون عندكم. بنات ما تنساونيش ب like ومتابعة و partage.